السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وحلقة جديدة إن شاء الله. يلجأ عدد كبير من الأشخاص إلى تربية القطط حول العالم باعتبارها حيوان هادئ وأليف يمكن استئناسه داخل منازلهم ومداعبتهم بشكل لطيف يروق لهم في أوقات فراغهم. لكن في واقع الأمر تعتبر هذه الكائنات من أشرس الحيوانات على الإطلاق. أثبتت دراسة أجراها الباحثون في معهد سميثسونيان البيولوجي عام 2013 أن القطط هي السبب الرئيسي لوفاة ما يتراوح بين 1.4 و 3.7 مليار طائر كل عام، بما في ذلك انقراض طائر ليال بجزيرة ستيفنز النيوزيلندية خلال القرن ال19. واستوطنت تلك الطيور الجزيرة النيوزيلندية الخالية من البشر إلى أن أسست السلطات منار بها عام 1892. حينها اضطر حارسها ديفيد ليال إلى جانب طاقمه العيش فيها، ورافقتهم قطته تيبليس. أتمنى أن أنطق هذه الكلمة جيدا. حسب موقع أوديتي سنترال، قبل قدوم حارس المنارة فقدت طيور ليال قدرتها على الطيران عدم اعتيادها على ذلك بسبب اختفاء العوامل المهددة لبقائها على سطح الجزيرة، بما تتناسب أحجامها مع راحة اليد، وهو ما استغلته القطة تيبيس، وبدأت في التهامهم واحدا تلو الآخر. هنا راسل ديفيد العلماء في نيوزيلندا للاطلاع على ذلك النوع الجديد من الطيور ليسموها ليال على اسم مكتشفها حارس تلك المنارة. وقبل انتهائهم من الأبحاث استمرت القطة في اصطياد وجباتها الشهية، وازدادت الأمور سوءا بأنها وضعت أبنائها. استمرت تيابيس وأبنائها في التهام الطيور النادرة إلى أن أجهزوا عليها جميعا. وهنا راسل ديفيد إلى الباحثين في عام 1895 قائلا: أصبحت القطط البرية سببا في تخريب حياة الطيور. استطاع ديفيد الاحتفاظ ب15 عينة من ذلك الطير، وتواجدت في 9 متاحف حول العالم. وفي عام 1899 نصبت السلطات حارسا جديدا للمنارة، قيل أنه أطلق النار على أكثر من 100 قط وحشي في الأشهر ال9 من ولايته، وأصبحت الجزيرة خالية تماما من القطط عام 1925. إلى هنا إخواني انتهت قصتنا، وأنا شخصيا لدي 3 قطط وأحب هذا النوع من الحيوانات. ولنا ولكم التوفيق. إلى فيديو قادم إن شاء الله، إلى اللقاء.